اخوان السلام عليكم. عليكم السلام. الضارب المايك والصاعد على المايك ابو حي بن النجف، قائد ومؤسس فرقة الجي ار. اخوان، راح يصير شد ربط بين الولد الاثنين، ظالم الجواكير نفسيته خوات الشد ابن الله، والولد ابو درع كبير النجف، قائد ومؤسس فرقة اليهود. راح يشدون بس ربط بتحكيمي. اخوان، ابو درع قابل بيه؟ يحب قابل، يحب قابل. حبي ظالم قابل بيه؟ yes، عادي فرونك، بصم لك حتى برجلي وبداية. okay، بهذا القبول كتم. اخوان، خلينا نشمل القانون. حبي ظالم الجواكر ابن النجف، نزلت عليك النقطة الأولى حبي بسبب بدلت مفردة. خصمك أبو درع ابن النجف، قابل بيها قلب ولا لا؟ قابل ولا لا؟ يلا، قابل فيها. okay حب، النتيجة 1-0، أبو درع 1 والولد ظالم 0. خلينا نكمل للأبطال. حبي ظالم الجواكر، نزلت عليك النقطة الثانية، خصمك أبو درع كبير النجف، قابل بيها حبي؟ يلا، قابل فيها. يا رب ام هيك حكميني. عرب هيك حكميني شني؟ اذا سويتها مرة ثانية ارفع بيك خضوع. ظالم، لا تظل غلط، شد عدل وانشب. النتيجة 2-0، لا تظل تجادل، نقطة تنزل عليك اقبل بيها. اخوان، المفردة تقول ثق. الشدة لك ابو درع، انت ماخذ عليه النقطة الثانية. يلا شد ابو درع. okay حبي، واثق يتوثق، هذا يطلب مفردة ظالم الجواكر. يلا حب ظالم، افتح مايكك بسرعة واطلب مفردات. يلا، راح احسب لك. خالد حكم متحايز، الله شاهد علي قدام الباص. اكتم ابن ام العيورة، اكتم. تحايز جيني؟ تعال خل ارفع بيك خضوع عني تشم امك، مو مال رحمة. شنو؟ صار لك ساعة غلط علي. نقاط وطيح لك، صار لك ساعة غلط علي ويطيح لك. تعال اكتم، تعال اكتم، خل ارفع بيك خضوع. اكتم جواد. اخوان السلام عليكم. عليكم السلام. الصاعد والضارب على المايك ابو حي بن النجف، قائد ومؤسس فرقة الجي ار في التليجرام. اخوان، صار شد ربط بين الولد الاثنين، الظالم الجواكر خوات الشد ابن الله، والولد ابو درع كبير النجف. اخوان، شدوا ربط بتحكيمي. نزلت اول نقطة على الولد الظالم، قبل بيها، والثاني قبل بيها وسبان ومشيتها له، بصمات شد موجودة كاملة، ومشيت له هواي الولد. وبالاخير اتهمني بالتحايز، شمرت لهم مفرد الثقة، اتهمني بالتحايز، قال انت تحايز ما ادري شلون. المهم اخوان، تم خضوع ظالم الجواكر 3 مالص على يد ابو درع ابن النجف. حبي ابو درع، عندك شي تقوله؟ ايه حبي، اقول له عندك بالفطاح ما عندك بيك، انا بطيز امك الحاط بينا شان شيلوا تبلع على عيون فرقة اليهود والعيون اللي ببالي دون على حكم الخضوع وفرق تزوير، هذا ما تعرف يشد. جوكر. زي التزوير. غلط على حكم. يلا okay حبيبي.